اللي استدعيتوهم الكل لهنا واللي باش تستدعوهم، كان كل واحد يقول بالحق ايش يخمم، تصطدموا اصطدام غريب جدا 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 جدا. معناتها تحب تقول les invités اللي جاوا كانوا حاضرين هوني من ممثلين وغيرهم ما قالوش الحقيقة على الاعمال الرمضانيه؟ نفاق هذيك تنجم تقول ولا شنو؟ دبلوماسيه، دبلوماسيه، ils sont diplomates. انا باش نقول، ايش نقول لك حاجه، le comique est la chose la plus difficile. معناها اللي يستسهلوا فيه هو اصعب حاجه. معناها faire une série comique والا un sitcom et le réussir en comique اصعب برشا راهو من مسلسل درامي. راهو فما عملية استسهال كبيره، d'ailleurs يخليوهم ديما à la dernière minute ويعطيهم اقل budget وهيا فيسع، alors que le comique est très très difficile معناها pour le réussir. انا يظهر لي اللي malheureusement le comique قاعد يتشلك، معناها قاعدين ياخذوه à la légère d'une manière incroyable. بالحق معناها c'est malheureux، c'est malheureux. Alors c'est pas les comédiens, on a des bons comédiens. معناها انا كي ناخذ جعفر en tant que comique، معناها il est bon. مثلا بسام الحمراوي il est bon. عندك كريم الغربي. كريم الغربي il est bon. معناها هما محمد علي بن جمعه في درنانه. هو كان جبد لي هو بيدو تيقول لك انا مانيش comique. معناها هو بيدو، مش انا نقول لك عليه. نحب انت تعطيني رايك، لا باش يكون ضيفنا تعطينا راي في. لا لا لا، non، c'est pas son truc، c'est pas son truc، c'est pas son truc. والا تخرجوا خرجه اخرى complètement تكسيره. راهو المخرجين، فما مخرجين. معناتها ماهوش في بلاصتو محمد علي بن جمعه. دينيرو عمل des films comiques، روبرت دينيرو. الى يلزم عين من برا تعرف تحطك في بلاصة تفاجئ فيها العباد. مازلنا ما عندناش مخرجين تنجم تشد لك un comédien اللي مش معروف عليه ال comique ويحطوا dans des situations يخرجوا comique. محمد علي بن جمعه ما ظهرليش اللي هو في دار نارا خارج يضحك. C'est pas sa faute là aussi. انا les comédiens pour moi sont victimes. Je ne peux pas dire aujourd'hui c'est les comédiens. معناها اذا كان le comique ne marche pas، سامحوني، راهو لغة اللوديمات ونحن الاولويين والجو هذاك الكل، كي ما تعطيش بديل تولي بالطبيعة انت الاولاني، معناها فهمت.